هذا من اسكندريه مع 5 بنات وولاد عبروا على الحقيقه عن رفضهم لكلمه العنوسه في اغنيه عملت مش قادره اقول لكم عملت ضجه كبيره جدا على مواقع السوشيال ميديا. الاغنيه بتوجه رساله لكل بنت بتواجه ضغوط من اهلها او من جيرانها او من صحابها اللي هي لما سنها بيكبر شويه حبيبتي مش هنفرح بيكي حبيبتي يلا عايزين نشوف مش عارفه ايه عايزين نعمل ايه. لا هم عملوا الحقيقه اغنيه محترمه جدا. الرساله بتاعت الاغنيه ايه؟ هي انت مش سلعه. تعالوا نسمع الاغنيه ونرجع نعلق تاني على الاغنيه. تعالوا نسمعها. شدي حيلك مش هنفرح بيكي لسه انت ليه كده بس خس بكره يجي الدور عليكي في عريس من عندي ليكي. الكلام تصنيفه ايه؟ هل طبيعي؟ حلو هذا العرض بيعي. الحياة مش للجواز ما تقوليش كلمة عنوسة. ما بين حيطان وسور كلام خلاكي عايشة بجناح مكسور ناسية سماكي. وانت اللي أصل النور قلبك وروحك انسي كلامهم زور وارمي وراكي لون فرحتك احلى في الحياة اجمل لو فكرنا نعيش من غير حسابات ما نستناش اللي في علم الغيب فضيع من ابن حاجات اولى نشوف مستقبلنا نريح بالنا الله الله الله. انتي مش جناح مكسور انتي عايشة في سماكي. كلام جميل جدا ومعبر ورافض للكلمة اللي بنرفضها كلنا كلمة عانس.